N'importe واحد يربي حيوان لازم يعطي له حقه. كبشك لازم تعطي له حقه، تهلا فيه. باش تربي حاجة لازم تحبها، تسمى ما تقدرش تربي حاجة ما تحبهاش. انايا لقيت راحتي باش نربي كبش. معكم بوشني سيف الدين، عمري 37 سنة، بلدي الجزائر، هوايتي نحب المال، المال اللي هو الكبش. ملي كنت صغير نحب الكباش كيما كاع les Algériens. شغل عفسة تلقى فيها راحتك، حيوان كيما واحد يربي قط واحد يربي كلب. كنا صغار جاب لنا الشيخ الله يرحمه كبش على البكري، حنا شغل البكري نجيبو كبش تاع العيد شهرين 3 شهور عندنا. يابو والفتو قعدت معاه بزاف نوكلو، نهار جاي يذبحوه غاضني. كنت صغير شوية، رحت دبرت دراهم شريت كبش واحد اخر، ديتو للشيخ الله يرحمه، قلت له هاوليك هذا نعيدو به، وهذا خلاه. من هذاك النهار وليت من هذاك الكبش ولا يروح كبش يجي كبش يروح كبش يجي كبش، سما شغل تلقى راحتك مع كبش. دار ثاني يحبوا الكباش كذا، بصح جاتهم bizarre شغل كيفاش تربي كبش، شغل ماشي موافين كبش يجي في العيد. ومن بعد مع الوقت ولاو يعيشوا معاه، ولاو ما يحوسوا عليها واش ما عندكش كبش، واش وقتاش تجيب كبش، واش تما والفوه ثاني هنايا. نجيبو هكذا من الصحراء، نقوه، نتهلاو فيه، تهلاو فيه في ماكلتو، programme ديالو. هي ما فيهش زعما ما فيهش فايدة تاع دراهم ولا فيه فايدة تاع راحة البال. حنا على بيان نحبو الكبش، المهم تا لازم تعسو توكلو، تفيقلو كي يكون مريض، تالي تفيقلو عينك يا ميزانك. مع الوقت تولي شغل ب l'expérience تشوفيه تفهم على بالك واش بيه. عندك كل شهر نحيلو الصوفة تاعو، parce que الصوفة تاعو شغل خلاش يجيب روحو. كي تجزو لازم ديرلو الخل، والخل باش ما تقعدش الريحة، مورا بيومين 3 ايام تدوشلو نحيلو هذيك الريحة. وعندك تنقيلو مور قرنو لداخل، تنقيلو bien Bétadine، عندك chaque 15 jours تنقيولو، تنقيلو les sabots تاعو، تنيطوايلو la chambre ديالو. تمشيه، عندك chaque 3 jours تمشيه. الماكلة ديالو لازم توكلو programme، لازم تعرف واش توكلو، لازم تعرف واش توكل الكبش. عندك الطبيب ديالو يجي كل شهر ولا يجي يديرلو traitement. تحس بيه وتحس بلي يحس بيك، parce que علاش يتخرجوا الحومه يسق بيك الكبش، يقعد معاك يحوس عليك. انا كي نخرج des fois من داك هكذا نربطو في الحومه ونخليه يقعد غير يبعبع حتى نجي يشوفني من بعيد يبدا يبعبع. Automatiquement كي تهلا فيه الحيوان، جميع حيوان تهلا فيه، تعطيلو ياكل، تهلا فيه يعاشرك، parce que الحال المال معاشري. هادي وهذا هو ال plaisir في الكبش، تشوفو تجيبو ضعيف ومن بعد يجيب روحو يكبر يتهلا، تما هذا هو ال plaisir تاع الكبش تاعك. كي تشوف changement هذاك، كي تشوف changement هذاك تحس بالاحساس هذاك. درت défilé de mode بالكبش اللي شافوه كاع الناس. Défilé بدا عيط لي bon moustache، donc هو حب يلصق هادي فيها هادي، donc عفسه قديمة بصح moderne، شوق شعبية وكبش. مشيت معاه وصراحة à la fin عجبتني وما ندمتش اللي درتها، ولو كانت تعاود نزيد نعاودها. شوية على جال الكبش نقدر ندير défilé، ما عنديش مشكل.